صرفنا ما يهمكش كلام النت غزير، اهم حاجه تركز في هدفك وبس، وابعد عن اي حوارات وغني حاجه. حاضر. غريب الناس، غريب الدنيا دي، اعز الناس بتغير علي، ما فيش احساس، ما فيش ولا ذكرى لي، خلصنا خلاص انا ماشي وبوافي. عباس يا الحب انت مشرفنا وابدعت بالبرايم، وركز بالايفال وان شاء الله توصل للفاينل وكلنا معاك في الاخير. سلامنا على عندي بنت السعوديه، ميرسي. ان شاء الله باذن الله. عايزينك قوي، سيبك من اي كلام سلبي، ركز على هدفك، عندك جيش بيدعمك ووراك ووراك. سلم على هايدو انيس وحنان ورفيق. بس اغلى ناس خلاص كان طير ليه نعاس. نبا نب ايه يعني نب... يعني احنا عندنا انا بالبيك لباس، ايه بالبيك لباس، لباس باجمل احساس ولا طايم مهراس، بموت فيك بليز غني لفضل شاكر. غني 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 مفترقنا فيروز. ميرسي فيروز. روح لو على قلبي دف هواك وكفاية، جوا عيوني حنين وغرام مشتاق لعينيك، بتغيب ايام وليالي وانت ما بتغيب عن بالي، وتروح وتسيبني عليك ناشو بحلم بعينيك وغرام، وبدوب في هواك وكلامك وانا ليالي عليا دي. انت معلم المصريين كلهم بيحبوك، بموت في موت بيحبوك موت، خليك مع دينا مصريه جميله وغني لها اغنيه عينيك حلوين. محمد منير. محمد منير، محمد منير حافظ اغنية عينيك حلوين. محمد منير عينيك حلوين. اه قول عينيك حلوين. غني حاجة، غني حاجة لدينا. بحبك وحشتيني، بحبك وانت نور عيني، لو انت مطلع عيني بحبك موت، لفيت قد ايه لفيت، ما لقيت غير في حضنك بيت، وبقول لك انا حنيت بعين وصوت. عباس يا ابن مصر، عباس يا ابن مصر، يعني الادب والقلب اللي يساعد الجميع، ركز وما تخليش حاجه توقفك، مصر كلها معاك، غني لمصر. ميرسي نريمان، ميرسي، وميرسي دودو ست. يلا تعال نغني. ما يا مصر يا أرض النعم، يا مهد الحضارة أرض الوطن، نيلك ده سكر قلبك معطر، قلبك منور ليل الأمم. عظيمة يا مصر، عظيمة يا مصر يا أرض النعم. محمد عباس خليك فرحان بليز، اضحك وافرح، نبغيك فرحان، بلاش تزعل اي شيء مزعلك الان، احكيه وقول له بليز. خلاص نريد عباس الاول يضحك ان شاء الله باذن الله. شاهين وعباس اليمن ان شاء الله باذن الله. شاهين اكيد هعمل كده باذن الله. بيسو يا مشرفنا احنا بنحبك قوي، كنت رائع في الحفله، خليك دايما كده وركز على الفايل وان شاء الله تبقى توب 1 ان شاء الله باذن الله. ميرسي منى. ليت كل الناس انت وليت كل من حولك انا، بحبك يا برنس، ابعد عن البنات لان اغار، لاني اغار. غني لي زلفي، اه غني لي زلفة من العراق. زلفة، ميرسي زلفة. شو شعورك؟ شعوري زوجة البرنس عباس. شو شعورك؟ زلفة؟ شعوري عموما اكيد طبعا مبسوط، لان دي حاجة بتفرحني يعني. لا اكيد دي حاجة بتفرحني وعايز دايما كده بقى يعني، ان شاء الله بقى بقد دوت وابقى دايما كده مبسوطين بيه يعني ان شاء الله باذن الله. ما
نغني الزلف. وبيننا معاد لو احنا بعاد اكيد راجع ولو بيني وبينه بلاد قصاد عيني في كل مكان قصاد عيني في كل مكان ومن تاني اكيد راجعين انا دايب وكل حنين وانا عمري ما بيع لو مين قصاد عيني قصاد عيني في كل مكان. الى احلى قبل عباس وسهيله غنوا اغنيه خدني معك وبليز ما تزعلوا من بعض احنا بنحبك عباس بوس سهيله وما تزعلهاش. تعال نغني اغنيه ايه بص شو مسمي يا زلمه خدني معك خدني معك صح يا دي. يلا خدني معك من الجو الحلو خليني معك افرح يا حلو جمال الجمال جمال الجمال مش عالي ودلالك دلال دلالك دلالي مش عالي داومني بأمان يا ولي يا تنسى الجمال ونغني يا شيك يا نجم يا سوبر ستار سيبك من الحوارات اللي حواليك وسلامي ولاد مصر ولاد المغرب وابن الجزائر. ميرسي يا احمد ميرسي الف شكر. انت صوت جميل واحساسك عجيب لكل شخصيتك غريبه لكن شخصيتك غريبه اتمنى انك تكون واضح وطبيعي في تصرفاتك غني ممنون مين نينياتي لعبت نينياتي ايه لعبت ملعبك انا ايه يا عم قول رافائيل هيغنيها طبعا يعني بالنيابه عني قول غني معاك بيسو حبينا بيسو حبيبنا غنيت حلو عندي سؤال امتى هتعترف لشانتال بحبك ليها لان عيونك فضحتك غني لها احبك موت. اكيد طبعا فعلا انا عيوني فتحاني لان فعلا انا بحب شانتال جدا ومش عيب ان انا لما ابص لها احس ان انا بحبها لان هي فعلا انا بحس فيها ان هي الحاجه اللي ناقصاني ان هي اخواتي البنات وخصوصا اختي اللي بتشبهها انا لما بشوفها دايما بحس ان بيها فطبيعي ان انا لما ابص لها بحب اختي يعني اكيد احب شانتال. غني لها احبك موت احبك موت اني يا حبيبي اغني لك حاجه تانية بحبك انا كتير يا حبيبي ضلي طلع علي وعيني كتير مثل ايدي مين من ايدي انا شو مشتاق لعلي يا حبيبي قلبي خلي يحملنا وانتي خليك مع دينا هي تعشق كل تفاصيلك انت قبل واو ما تزعقين وابتعد عن سهيلة اللي مش مهتم بيك ابعد عليه يا مزعوق. سوريا ميرسي سوريا حاضر من عينيا وميرسي كارميلا كارميلا كارميل لا كارميل ميرسي كارميل بنت المغرب نسيت اشكرك طبعا على التيت الاخيره ميرسي لا في اخر واحد عباس استنى استنى قلتها انت قلت شكرا كارميلا هي تحت لا وقلت شكرا سوريا بس نسيت اقول شكرا كارميلا ميرسي